السلام عليكم الزينات، كي راكم؟ غاية راكم ملاح؟ ما تنساوش تصليو على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. اخواتاتي، فضلا وليس امرا، j'aime، اشتراك، تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، باش تزيد تكبر عائلتنا اكثر واكثر. اليوم جيت خواتاتي فيديو غادي نبارطاجي معاكم تحضيرات اختي. بدات تشري صبيحات اللي كيسموه نتاعها، سموه لي حوشي حوجي. علاش تتلف لي الهضرة خواتاتي؟ علاه. المهم بدات تحضر تشري صوالح لعرسها، وكما تعرفوا هي راه تحوس تشري صوالحات كيما حنا نقولوا يقعدوا لها دائما. شتو دروك راه كثري دراهمك، كيما يقول لك اللي في يدو كل يوم عيدو. كثري دراهمك، تشري تجيبي الحاجة اللي راكي باغيتها، كيما زعما par exemple تكري سلال، تكري هذوك الصوالح تاع كيسموه كاع. المهم شوفوا لي خواتاتي القريوش، شوفوا لي يعني نتمشاو ناكل، كملتها لها كاع. شوفوا كيفاش، شوفوا. والمشكلة انه خفيف وخاوي لداخل. شوفوا كي داير، الله يبارك. و pourtant تخدمه بالطريقة القديمة نتاع دير الخميره تاع الكاطو، حبه تاع البيض، مغرف خل، الفرينة وكل شيء، وتدلكها غاية وتخليها تريح. ماشي تدلكها زعما هكا، تدخل في بعضها المكونات تدخل. انا ما نديرش هذيك الطريقة، انا ندير فرينه، زبده، ملح، قرصة تاع ملح ولا ايا وصاي، وندخلهم بعضهم، نلم بما زهر ولا بالماء normal ونقليه ويجيني هكا تاني، بصح ماشي كيما تاعها. خفيف الحبة ماشي ثقيلة، malgré كيما حنا نقولوا معسله وكل شيء، بصح خفيفة خفيفة. شوفي تاكليه والله ما تشبعي، تضربي خمس حبات ستة عادي. شوفوا سمعوا القرقاشه زعما ما شاء الله. شوفوا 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 شوفوا، راه يبان لكم هي شوية تشكال، مازالها مسكينه ما عادت تتعلم، عادت تتعلم. كاين الورده اللي خرجت لها شابه وكاين اللي لا. شوفوا قالت لك انا نمشي لداري، نمشي متعلمة كلش، ماشي نمشي تما قالت لك نبقى عليا، يبقاو عليا ها ما تعرفيش، ها ما تعلمتيش من دار بواك، ها منا ها من هي. وزعما في الحق الله يبارك، ما شاء الله عليها، الله يبارك الله يبارك الله يبارك، تعرف دير كلش. يا ربي تسخر فيها كيما قال، وتسخر لها في زواجها وتسخر لها في كلش. شوفوا لي هنايا هذا البنيون خواتاتي، طارت له القرقيعه يا ما وتشوفني. المهم كانت هكا هذا البنيون خواتاتي، بسم الله ما شاء الله، تاني جاها الله يبارك. شوفوا من الداخل شنقول لكم، هذا تانيك جاها روعه. وشوفوا لي البقلاوه تانيك، شوفوا لي البقلاوه، شوفوا جاتها روعه تانيك. ربي يسخر لها ان شاء الله. بلا ما نوريكم تحت تاني سنيكرز واحد اخرين ومنا وهذه. المهم قلت لكم خرجت، كانت خرجت، كي خرجت لقات هاد السليلات هكا. شوفوا كاين هادي، شو هادو تاع الحلفه ولا من كي تقولوا لهم نتوما، ما خلات لهم، انا نقول لهم تاع القصبة وهي قالت لي لا تاع الحلفه. هادو لقات هادي هاك ولقات هادي هاك. قالت لي راني شايفه واحد الديكور غادي ديرة لهم كيما حنا نقولوا باش تعمر صوالحها، كيما تعرفوا العرايسات يعمروا صوالحاتهم فيهم، دير هنايا ال cosmétique تاعها ولا دير فيها اي حاجة، المهم cosmétique ولا صبابيطها ولا نعيلها ولا بليغاتها ولا. وهي زعما ناوية تكري هذوك تاع الزاج اللي راهم وكل شيء، بصح قالت لك هادو زوج تعدلهم وتسقمهم وتديهم معاها. وتاني كيما تعرفوا البنات راه كاين وحدين يجوا كيما هكا، يجوا طوال كبار، تاني هم يديروهم landau landau اللي راهم la mode دروك، la mode بالبزاف، عمرهم ما يديموداو. للدراري الصغار كي نسا كيولدوا كيما حنا نقولوا ولادهم يخرجوهم وحدينا كيما هاك، هادوك راهم تاني دايرين حاله tendance. راهم شرات هادو زوج قلت لكم، وشريت تاني كا واحدة اخرى تاني جاية غير صغيرة هكا، مانيش عارفه، قالت لك غادي تزوق فيها، دير فيها زعما كي تشري راجلها زعما مصحف ولا صوالح اللي تديهم له كيما حنا نقولوا مصحف وسجاده وكذا ومنا، تاني قالت لك ديرهم له. المهم راه عندها افكار في راسها، هذه تظل في الانستغرام، من الانستغرام ما تخرج على بيها. جاوها هذا الافكار. شوفوا لي سما البنات اللي راكم مقبلين على الزواج، اللي تبغي تقتصد ولا تقدري تشري صوالح غير خاص وانتيا تختارعي من راسك، ديري افكار هكا وتنقصي على روحك في عاود اللي تروحي تكريها 50,000 في النهار ويديروا لك ال retard ويقلقوا فيك، اعتذر مانيش عارفه، تقول لك منا خسرتيها درتي لها. اشري زوج كيما هكا ولا ثلاثة ولا اربعة، مش عارفه انا شحال يديروا، 60,000 ولا 70,000 ولا 50,000 ولا انا والله ماني عارفه شحال شريتها. ايا وتنوضوا مع الطريق، هذه هي، وانتيا جيتي رابحه سليلات. وهي في الكسوة ما غاديش دير بزاف، غادي دير قالت لك بلوزة تاع منسوج، وغادي دير caftan، دير واحد ثقيل وواحد خفيف، ودير الكراكو قالت لك هما يديروه لها، دير tenue بالسروال مكركر. وش قالت لي تاني يا ربي؟ والله ما عقلت. المهم تكري الشدة قالت لك تكري la robe blanche، تزيد تشوف كاش ما تكري حاجة تاني خفيفة معاها واحدة اخرى وفقط. وهادو راهم خيرات الله، غير هادو غادي تجيها بقرة وبنتها. راكم حاسبين الصوالح راهم رخاص تاع على راس ونتاع والزهاجها. قلت لها جبدي لي نوري باش نوري البنات وكلشي، قالت لي راهم من الفوق الصبري، عندنا شوية الرويسه، مازال كاين الناس راهم عادي داخلين خارجين علينا. انا ميمه ميته والدار الكبيرة كيما حنا نقولوا ما كانش سما خوالي يجوا هنا عندهم، وعندهم غير اختهم هذه واحدة اخرى ميته تاني الله يرحم الموتى كامل، يجوا عندهم هنايا خوتها خوالي اللي هما يجوا عندها بنات خالي، بنات خالتي، ولاد خالاتي، ولاد خوالي، احنا قاع نتلايمو هنا، صحاباتنا وكلشي تاع الصغر. بعد اليوم دخلت وحده صاحبه اختي تاع الصغر كاع كتقرا معاها في الابتدائي وفي ال CEM. بعد هذيك الزوجة الصغيرة كي دخلت علينا ما امناش، مع كتكملنا جارتنا ما امناش. المهم تفضل الحالة شوية الا ما مشيتش هي normalement قال لي حشيه نجي نديك، الا ما مشيتش راني ن partager معكم زهاجها، راها شاريه غير صوالح زعما غير شوية شوية، mais صوالح شابين بالبزاف. قالت لك ما نكثرش عليا الخرده، كل عام صوالح راهم يديموداو، نشري صوالح nécessaires. هذه هي خواتاتي، ان شاء الله الافكار هادو عجبوكم. مازال دوك نزيد ن partager معكم مادامني هنا ن profiter، ودوك نعطيكم واحد الوصفات ثانية روعه. دمتم في رعاية الله وحفظه، سلام.